قرنابيط بالكفتة والصلصة البيضاء. سيفوها حتى تجربوها برمضان إن شاء الله إذا حبيتوا. طلعت صدق تخبل وكلش تشبع. لحم مثروم خليت له ثوم مهروس، ملح وفلفل أسود، عجنته وسويته على شكل كفتة، دخلتها الفرن لحد ما استوت تمام. قرنابيط مقطع خليت له زيت زيتون، كمون وشويته. تقدرون تقلوه إذا حبيتوا أو تستخدمون القلاية الكهربائية. بجدر خليت لبن، خاشوقة نشا، كمون، ملح وراشي، درت لهم مي حتى أخففه، وراها عصرت عليهم ليمونة، خلطتهم على البارد. وراها خليت الجدر على الطباخ، وبس بدأ يحمى اللبن خليت القرنابيط والكفتة، خليتهم يطبخون سوا مدة 10 دقايق. وراها ضفت لهم صنوبر محمص وخضرة، وبس بالعافية.